لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. أما بعد، عباد الله، فإن السلامة يا عباد الله لا يعدلها شيء، وإن العافية من الذنب خير من الوقوع فيه، وإن عدم الوقوع في الذنوب والمعاصي خير من التوبة منها، فإنه لا يوفق للتوبة كل أحد، ولا يفتح باب المغفرة لكل والج، وعلم العبد بقبح المعصية ودناءتها يمنعه من الوقوع فيها. ومن الموانع التي تقي العبد من الوقوع في المعاصي أن يرى العبد نعم الله عليه فلا يعصيه بها لكي لا تسلب منه. ومنها أن يجعل خوف الله وخشيته وعقابه نصب عينيه. ولعل أقوى هذه الأسباب التي تمنع من الوقوع في الذنوب هي محبة الله تعالى، وكذلك تزكية النفس وتطهيرها، فقد قال الله تعالى: قد أفلح من زكاها. ومنها قوة العلم بسوء المعصية وعاقبتها وشؤمها في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ومنها أن يقصر العبد أمله في الدنيا ويستعد للموت، وأن يقلل من فواضل الأمور في المأكل والملبس ومخالطة الناس. اللهم وفقنا للتوبة النصوح، واجعلنا من عبادك التوابين ومن عبادك المتطهرين يا رب العالمين. عباد الله، قال الله جل في علاه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأمهات المؤمنين والصحابة أجمعين وأتباعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، آمين، وأذل الشرك والمشركين، آمين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ووفق ولاة أمورنا وولي عهده بتوفيقك وتأييدك يا رب العالمين. آمين. اللهم انصر جنودنا المرابطين في كل مكان. اللهم عليك باليهود المعتدين والنصارى الغاصبين والمجوس الحاقدين وأعوانهم يا رب العالمين. اللهم من أراد بلاد المسلمين بسوء، اللهم فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر اللهم لنا ولموتانا ولجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الغلا والوباء والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.